السلام عليكم عزيزاتي. اليوم بغيت نتقاسم معكم ونشارك معكم الطريقه ديالتي اللي كندير بها الحامض مصير. كنحتاج واحد الكميه ديال الحامض، يعني الليمون ومن الاحسن يكون من الحجم الصغير، الملحه، واحد القرعه ديال الزاج اللي غادي نديرو فيها. من بعد ما كنغسلو الحامض مزيان وكنستقطروه من الماء، كنحلوه بهذه الطريقه هذه على 4، كنشقوه حتى كنشقوه كامل بهذه الطريقه هذه على 4. من بعد ما شقينا الحامض كامل بحال هكا على 4، كنجيبو الملح وكنبداو نعمرو فيه بهذا الشكل هذا، كنعمروه مزيان كما كتشوفوا معايا. كنحاولوا نعمروه مزيان باش ما يخسرش وما يغمالش، وكنحطوه في قرعه ديال الزاج اللي كتكون مغسوله ومنشفه مزيان تفاديا للرطوبه، وكنستمروا بهذا الشكل هذا حتى كنعمروا الحامض كامل بالملحه، وكنحاولوا نعمروا القرعه مزيان ما نخليوش الفراغ. هكا كندكوهم مزيان بهذا الشكل هذا حيت مازال مع المده غادي يهبطوا، وكل ما هبط الحامض كنقدروا نزيدوا حامض اخر من الفوق مع المده. كنستمروا بهذا الشكل هذا. كما كتشوفوا معايا انا عمرت القرعه كامله، دكيتها وسدها، وكنديروها في شي مكان يكون مظلم، يعني بحال الكوزينه، من تحت الكوزينه ولا في شي بلاكار اللي ما يوصلهاش الضو بزاف. انا كما كتشوفوا معايا ما كيخطانيش، ما بقاش عندي في هذه القرعه بزاف، ولكن عندي قرع اخرين وجداهم. كما كتشوفوا كيجي غزال، كنستعملوه في كل شيء، في الدجاج كنستعملوه مع الحوت، كنستعملوه في الطنجيه، كيجي غزال والمذاق ديالو مبدل بزاف المذاق ديالو على اللي كيتباع في الزنقه، يعني كيكون فيه داك الطعم مجهد ديال الحامض مصير.